بسم الله الرحمن الرحيم إلهي لا تؤدبني بعقوبتك ولا تمكر بي في حيلتك من أين لي الخير يا رب ولا يوجد إلا من عندك ومن أين لي النجاة ولا تستطاع الذي أحسن استغنى عن عونك ورحمتك وللذي أساء واجترى على ولم يرضك خرج يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب بك عرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك ولولا أنت لم أدر ما الحمد لله الذي أدعوه فيجيبني وإن كنت مطيئا حين ينوني والحمد لله الذي أسأله فيعطيني وإن كنت بخيلا حين يستغرضني والحمد لله الذي أناديها كلما شئت لحاجتي وأخلو به حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي والحمد لله الذي غيره لم يستجب لي دعائي الحمد لله الذي لا أرجو غيره ولو رجوت غيره لأخلف رجائي الحمد لله الذي وكلني إلي فأكرمني ولم يكلني إلى الناس فيهينوني والحمد لله الذي تحبب لي وهو غني عني والحمد لله الذي يحلم عني حتى كأني لا ذنب لي فربي أحمد شيء عندي وأحق بحمدي.